بنتي صغيرة بعمر سنة عم تسعل وكأنه في صدرها في بلغم، لازم نعطيها شراب أو تروح لحالها. هلا إذا سبب السعلة والبلغم غالبا سبب انفلونزا، يعني انفلونزا أو رشح انفلونزا بيصيب القصبات، بيصيب الأنف وبسوي سعلة. عادة إصابة بتكون فيروسية ولحالها بتروح تدريجيا يعني. بس تعطيها خافض حرارة، ممكن تعطيها مهدئ للسعال خفيف، بتساعده يعني. مهدئ للسعال بيهدي سعلي شوي حسب عمرها، ديكستروميتورفان وسكابين حسب عمرها. حاولي بس مش اذا في انفه يعني فيه انسداد وهذا تعملي له محلول غسيل قطرات، محلول فيزيولوجي، وتسحبي له البلغم، هذا بيساعده يعني. ممكن تعملي له كمان تعملي الجو يكون رطب، جهاز مرطب يعني، هذا بيساعد على تقشع البلغم. هو بقشع البلغم وطالعه يعني. بس إذا في التهاب القصبات، إذا في التهاب ممكن، إذا البلغم إذا في التهاب ممكن تحتاج مضاد حيوي يعني. بعد الإنفلونزا إذا تم في سعلة عندها تحتاج مضاد حيوي يعني.